مساء الفل على جيل الطيبين، جيل الثمانينات اللي هو من سنه 80 وانت طالع، اللي اتولد سنه 80 وانت طالع، غير كده ما يتفرجش عليكم والله سمحتوا. نعم. لو عايزين تعلموا بقى من خلي اي حد الاخرين يتفرج وكده. علينا. اي حد خلاص، مع اي حد ممكن يتفرج عليكم نلاقيه. عشان تستفيدوا برضه من خبرتنا يعني. يا ريت على ايامنا كان في كده والله، الواحد يتعلم من خبرات انا الاخرين. حاسس اصلا احنا اول مره نصور، بس حاسس بعد موضوع التصوير ده الناس هتديسلايك، يعني صح؟ اللايكس هتقل. ربنا يستر. احنا عندنا بيج على الفيسبوك اسمها خبطة منتصف العمر، وده اسم البودكاست بتاعنا، وكمان موجودين على كل البلاتفورمز كلها كلها. ابل بودكاست، يوتيوب، انغامي، حتى سبوتيفاي، امازون ميوزك مش عارف Amazon في Music. حد بيستخدم امازون ميوزك ده هنا؟ تقريبا. مش هنا. لو عندك اليكسا بقى في البيت وبتاع تكنولوجي وبتاع، ممكن تسمعنا كمان على عايزين بقى بعد كده نجيب بروبس نحطها هنا. نجيب بس هم بس يعملوا لنا ايه، شير إيه ولايك معلش؟ وكومنت وسبسكرايبس. معلقه هنا ستيكر بقى، حاجه نوستالجيك محتاجه كده. بادجت. ما هم لا الصراحه انا مش فاهم. مش هنقعد نصرف من مش جيبنا على عارف طول. ايه البروبس دي، فعشان كده مش عارف اصلا ايه اصلا props. بس تمام، ممكن نجيب منها. والله دي حاجه حلوه. تبقى جميل. طيب احنا خبطة منتصف العمر، ايه بقى خبطة منتصف العمر دي؟ احنا حسينا كده من بعد ما عدينا ال 35 وقربنا من ال 40 ان الدنيا بقت من حوالينا غريبه، يعني مش فاهمين الدنيا بقت سريعه كده ليه، ايه اللي حصل؟ فقلنا بقى نتكلم معاكم كده في التوبكس اللي بتشغل بالنا كلنا. احنا سيزون 2 وقررنا ان احنا هنصور. ما حد شاف سيزون 1؟ ما حدش شافه لان هو كان اوديو هو باي ذا واي البودكاست مش كوميدي. مش كوميدي بقى، لا احنا خالص. يعني بودكاست اجتماعي. هو اصلا الفكره كلها طلعت ان هو عمرو وكريم كانوا قاعدين، اللي هو قال لك احنا ليه ما نعملش بودكاست؟ ما احنا بنقعد نتكلم وبتاع، بنتكلم في توبكس ظريفه، طب ما نعملها بودكاست ونشوف الدنيا فيها ايه. بالظبط. ودي ظريفه، فعشان كده احنا ولا بنعمل سكريبت ولا غيره. نتكلم كده وزي ما انتم شايفين كده ممكن تشوف حاجات غريبه في النص، فده الطبيعي بتاعنا يعني. والديبندز بقى على الكومنتس، يا هنكمل يا هنكمل بعيد. هنكمل برضه. كده يعني كده مكملين في الكلام ده. آه. لو مش على البودكاست هيبقى في القهوه، هيبقى على الكنبه زي ما احنا. بالظبط كده. والفكره كمان ان احنا عملنا سيزون 1 اوديو بس. طبعا في ناس كتير الحمد لله سمعته، ال1000 ده بالنسبه لنا كتير، ان شاء الله في الفيديو يبقى اكتر. بس كتير يا عم، في ايه اوديو تمام. بس انتوا بقى لو عجبكم الفيديو ارجعوا اسمعوا تاني ايه سيزون 1 على الاوديو، هيعجبكم قوي، هتلاقي فيه توبكس حلو قوي. مش هيشوفونا فديفنتلي يبقى احسن. هيبقى احسن اكيد، صح المنظر اللي هم شايفينه ده. طيب الحمد لله. ايه بقى المختلف في جيل الثمانينات؟ احنا عاملين نقول احنا جيل الطيبين والثمانينات، ايه يعني ايه؟ ما هي زينا زي جيل الستينات زي جيل الخمسينات، ايه تفرق في ايه يعني؟ لا الجيل ده مختلف يعني. انا بجد احس ان احنا عاصرنا كده حاجات غريبه، حاجات كلها متناقضه مع بعض. انت من اول ما فيش انترنت ولا في كمبيوتر دلوقتي كل حاجه على الموبايل، وديك قاعد اهو في البيت وبتعمل فيديو، ممكن تبقى لايف، ممكن اي حد يشوفك. في كده تطور غريب يعني، فاهم؟ انت تحس كده ان انت زي الناس زمان ما كانش فيه كهرباء ونور، ومره واحده بقى فيه ده اختراع اللمبه، فاهم؟ صح. فهي نفس الفكره، احنا عاصرنا حاجات كتير، فاهم؟ بس بالله ما شاء الله جيل الداس عليه دوس مش طبيعي. ثورات شغال، كورونا شغال، فالدنيا باظت مننا خالص. انا اول حدث فاكره زلزال 92. ده كان حدث عظيم ده. كنت في ابتدائي، في ثالثه ابتدائي او ثانيه ابتدائي مش فاكر، وبناكل مسقعه. تاكل مسقعه والزلزال كنا بنتغدى شغال. مسقعه، انا فاكر كويس قوي. ومره واحده كنا ساكنين في الدور الاخير، مره واحده لقيت القرايل كلها بتقع من قدامي كده من على الشباك، مش فاهم ده ايه اصلا. وامي وابويا بيجروا بيا ونازلين تحت، فاهم؟ انا مش عارف احنا رايحين فين. بعد كده يعني جينا ننزل، خلاص الزلزال وقف، فبنبص من البلكونه لقينا الناس كلها في الشارع بالقمصان النوم والبيجامات، وفي ناس حملات. انا بقى استغربت قوي ساعه الزلزال ده ان احنا ما عملناش كده، احنا نزلنا تحت الترابيزه. كان عندي اسئله كتير قوي معاك، بس انا مش قادر افهم فكره انه لو البيت وقع الترابيزه هتحمينا في ايه؟ لا ما هو الفكره بس هي ترابيزه يعني خشب زين جميل وكل حاجه، بس يعني مش مدرعه يعني. لا عادي، الخشب هيتكسر على دماغك برضه. وبعدين احنا في الدور الاخير، فهيبقى عندنا ازمه مش من فوقينا. هو ده الغرفه كلها هتسقط. انا مش فاكر اي حاجه عن الموضوع ده، انا فاكر بس ان كانت بتهزي. كنت صغير انت بقى ايام؟ صغير قوي يعني، في فرق سنتين برضه يعني فرق سنتين ده طبعا. ايوه طبعا. انت عايش انت حاجه؟ ايوه انت كان عندي مثلا كام؟ كان 92 ده كان كام؟ كان عندي 5 سنين. طب يا جماعه انتوا حسيتوا ان العمر فعلا عدى بسرعه؟ طبعا. ما حسيتش ان احنا اتبهدلنا كل السنين؟ لا يعني دلوقتي لما بتفلاش باك زي ما انت قلت، بتفتكر ايام ما كانش فيه كمبيوتر، كان هو التلفزيون بس، وبعدين كان فيه تلفزيون وفيديو،
وبعدين انت نص حياتك مقضيها بتنظف الهيد بتاعها. عاصرت موضوع الهيد ده طبعا. اللي هو بتحاول تشغل شريط فيديو لازم ما يبقاش شغال، فابوك يسحلك لسه تروح عندي تجيب فكره كنت هجيبه بقى نعمل نستخدمه بروبس. نعلقه على الحيطه عند معتز يعني. الحلقه الجايه بقى على طول. هو مش هيمانع يعني. لا تنوروا يا جماعه يعني. نعمل فتحتين في الحيطه ونحط فيديو. زي ما وبعدين يسحلك بقى تروح تجيب الكوتون بادز بتاعت الودان دي واسيتون، ويقول لك لازم تنظف الهيد. صح. شوف الفيلم يخلص تحط فيلم تاني ننظف الهيد. ما بفهمش يعني. والفيديو كان اللي هو باب بيطلع لفوق كده وتقعد تفك. لا انا كان عندنا اللي هو بيخش. ده انتوا بقى كنتوا مستريحين ماديا بقى. بالظبط كده. من هنا بقى لحد تتفرج بقى على كابتن ماجد وجريندايزر والحاجات دي. وطبعا لو الحلقه فاتتك كل سنه وانت طيب. مفيش بقى جو. هم اصلا في 6-7 قنوات باين. وبعدين 6-7 قنوات ايه؟ انت في الاول احنا لا في الاول التسعينات كان هو 3 قنوات. في القاهره انت كان عندك في القناه الاولى والثانيه الثالثه ما بتجيش عندك. الثالثه في اسكندريه كان في الخمسه بيجي لك الخمسه بدل الثالثه. فاحنا كنا بنشوف 3 قنوات. كنا بيقفلوا الساعه 12 تقريبا او 1. بس خلاص مفيش حاجه تاني. مش هتتفرج اصلا التلفزيون بيقفل. ده غريب فشخ يعني. ما بفهمش يعني ايه التلفزيون بيقفل. خلاص الناس هو الساعه 12 انا فاكر اللي هو خلاص في راجل قفل كده مفتاح الاوضه. ايوه موظفين في ماسبيرو هيروح ده كده شيفت بالليل خلص كمان يعني شيفتين فاهم عشان الساعه 7 الصبح يلحق بقى يجي عشان صباح الخير يا مصر. فاهم. فاكر انا صباح الخير يا مصر دي مرتبطه معايا بألم شويه. ألم الصحيان في الساعه. ايوه ما انت كنت بتشربك عشان تصحى وسامع يا صباح في ده في الباك جراوند. ودخلت بقى الكمبيوتر كانت ايه بالنسبه لي؟ انا دخلت الكمبيوتر دي مبدئيا كان في الفلوبي ديسك. فلوبي ديسك ده كان والله مش عارف. انت كان عندك كمبيوتر على طول اصلا ولا كنت الاول في المدرسه؟ لا اصل انا كان عندي في المدرسه الاول يعني قبل ما نجيب في البيت. كان لا المدرسه اصلا ما كانش فيها يعني. الحمد لله كان فيها ديسك بنقعد عليه يعني وسبوره وطباشير وبتاع. انا كنت صراحه مكسوف اقول كده. انا زيه بالظبط. هم لسه بيستخدموا طباشير لغايه دلوقتي؟ لا دلوقتي بقى الماركر سمارت بورد. ماركر وسمارت بورد كمان. لا ده سمارت بورد ده حاجه ثانيه. انا كنتش فاهم اصلا سمارت بورد في المدارس بقى انترناشونال وبتاع. لكن المدارس العاديه لا بيستخدموا عادي الماركر لحد دلوقتي. سمارت بورد ايه في مدارس حكوميه ولا مدارس خاصه حتى العاديه دلوقتي. بس بيستعملوا ماركر ما بقاش فيه طباشير. الماركر ده من انا اخر ايامي انا في ثانوي مثلا كانوا بيستخدموا ماركر خلاص. كانوا بطلوا طباشير. انا قلت ان انا كنت في السعوديه ما كانش في سبوره. ما يعني ده الجراوند بتاعتك بقى دي هيسمعوها في حلقه ايه؟ المريالة والجلاد. لا بس انا ابتديت على طول. جبنا كمبيوتر في البيت. كانت طبعا الشاشه قد التلفزيون. وبعد كده ولا ايوه هو فيو سونيك. هو في اشتراكيه كده هو المستورد. اول مستورد للكمبيوتر بينزل فيديو سونيك. تمام. وكيسه بشكل معين كان مش فاكر يعني. وكان اسمها كيسه مش كيس. يعني كيسه زي الكيسه. عايزين نبقى نحط صورهم على البيج عشان نشاركها مع الناس او نجيبها بروبس. الحته دي بقى يعني خدوا راحتكم بدل ما عندي والله لحد دلوقتي ممكن نبقى نجيبها ونصورها. وبعدين البيت كله بقى كان بيتخانق على الكمبيوتر لان طبعا مش كل واحد دلوقتي معاه موبايل وكمبيوتر وبتاع. زمان هو الكمبيوتر واحد البيت كله بقى ايه يعيش عليه. تليفون. ما انت عشان تخش على النت لازم توصل بتليفون. فانت كده امك مش هتعرف تكلم خالتك وابوك مش عارف يكلم عمتك الا لما تبطل نت. لا وبعدين انت بتقعد مجهود رهيب عشان تلوجن اللي هو فاكر الاعلان بتاع 03 وبعدين تفضل تسمع اصوات حاجات كده. فين وفين لما توصل وخلاص بتلوجن تلاقي واحد رافع التليفون وعامل المكالمة. خلاص مجهود راح انتهى. لا انا فاكر كمان اول مره جبت الكمبيوتر كانت سنه 99 تقريبا. لما جبت الكمبيوتر عندي في البيت بقى يعني مش غير بتاع المدرسه. كنت قعدت انزل. هو ايه حوار انك كنت شغال على كمبيوتر ده احتلاس ده؟ لا ما كنا في حصه الكمبيوتر كانوا بينزلونا المكتبه المعمل. كان اسمه منيو معمل مش عارف ايه معمل. الفكره فعلا كان عندنا حصه كمبيوتر دي. ايوه كان عندنا بس كانش عندنا كمبيوتر. ايوه لا كان في بس كان بيديك مش بنستخدمه قوي بس يعني لغه البيزك. فاكر لغه البيزك؟ كان اسمها لغه البيزك. انا ما خدتش حاجات دي اللي هي 0100101 دي اللي هي الكودنج يعني. ده اللي هو ده اصل الكودنج بقى في الاول. والدوس ومش عارف تكتب برنس مثلا لعبه برنس وتعمل سلاش وانتر في المدرسه. والله حلو والله ظريف في المدرسه. انا بقول لك كان مختلف. بعد كده لما جبت الكمبيوتر في سنه 99 قعدت 3 ايام بنزل فيفا 99 عشان عايز العبها اول حاجه. ده النت كان سريع قوي عندكم. 3 ايام ده بسم الله ما شاء الله.
انا ما كنتش بعرف اعمل يا جماعه اصلا فيفا 99 كانت تقريبا 100 ميجا بس انا عندي سؤال، مش زي ما كانش في دلوقتي. حد بيتكلم في التليفون خالص. ما انا كنت 3 ايام ما حدش كهرب التليفون، ما فيش. يخشوا يكلموا ويقفلوا وهم انا مشغل تاني يعني، فاهم؟ بتعمل بوز. اوكي. بالظبط. لازم. اوكي. وبعدين فاكرين بقى الاغاني كانت بدايه الالفينات اللي وينام. هي بتجيب على الهارد. وتشغل وينام. لا بوي بوي بوا طب فاكرين يا جماعه MTM امي أيوة. مسافره وحابه مسافرة. حفله، كانت هيت. ميلودي ومزيكا وقمه الانحراف بقى. ايوه كانت هيت دي. وطبعا افلام بتاعت شيكو وفهمي وهشام ماجد. اول فيلم. دي على اليوتيوب دي اللي هي لا دي كانت زمان مش على اليوتيوب، دي كانت على الهارد بتجيبها على الهارد. ايوه دي كانت افلام إيه ده بجد؟ تجيبها من على الهارد. ايوه اللي لا، كانت ما- بتبقى معاه اعلان كلوركس. ايوه الكترونيك كده ولا لا؟ بس يعني اكيد كل جيل كلنا كان عارفين شاف كلوركس. ده كان معروف جدا. واغنيه ما حوا. تسمعيش كلام لا بلاش احنا كلينا. فاكر اغنيه حوا 2000 دي حوا إيه؟ اللي هي اللبناني دي. هو انا ما حضرتش طفوله قوي، حاجات غريبه. يا ابني هتفتكرها. طب انا هحطها على انا فاكر برنامج اماني واغاني ده ليها قبل كمان حوا. ده كان على القناه الاولى يا ابني زمان في التسعينات. حوا دي سنه 2000. هبقى احطها على وانت البيج. تتفرج على برنامج حوا ليه؟ مش برنامج يلا، دي اغنيه. دي اغنيه فيديو اسمها كليب. حوا. ايوه فيديو. يعني طب انتوا فاكرين بقى لونش الموبايلات في مصر؟ انا فاكره كويس قوي بقى. اللي يوه هو تروح تقدم على خط ايوه موبايل كليك. وبعدين كان اسمه مصر فون سيم كارد. اللي هي كانت مصر صح. مصر فون وبعدين بقى كليك. وإريكسون الكبير اللي هو 682 اه ده كان موبايل الصبح سيلف ديفense بالليل عادي تفتح بيه واحد. ايوه ال 86 ده وقع من البلكونه، احنا كنا في الدور السابع، نزل هو طرب بس ايوه الموبايل يعني البطاريه اتفصلت عنه. البطاريه زي بتاعت التليفون الارضي دلوقتي بتركب بطارية عربية أصلا دي بتعيش معاك العمر ايوه مش معايا قد ايه. أنت كنت ممكن تسافر مش ما كنتش الموبايل كله تشارجر أسبوعين أصلا. بس. وبعدين مفيش بقى حاجه اسمها فيش سيجنال. هو الاريال اصلا زي بتاع الوقت بتاع الحرب ده. اريال قد كده لو جوه البلاعه عادي تتكلم مفيش حاجه. وبعدين لما الموبايل يرن البيت كله بيروح يشوف مين اللي بيتصل. وبعدين احنا كنا ليه معلش نمسك الموبايل نلعب عليه بتاع ده سنيك. الدودة. ليه؟ سنيك ده بقى مع النوكيا 3310. ايه بقول لك ايه، لا وكانت جامده جدا. اما عملوا انفراريد تلعب مع اللي قدامك، انتوا الاتنين تقعدوا لازقين في بعض عشان تلعبوا. ولو واحد عطس يا لهوي بس خلاص. ده كانت جامده جدا. انت عارفين انا انبهرت اول مره كنت راكب مع حد قريبي كان جايب عربيه BM ساعتها وشغل الموبايل بلوتوث على العربيه. يا نهار اسود. بس ده كانت يعني 2003 2004 مثلا. لا ده شغل ملحدين. كنت ساعتها انا مش فاهم ايه هو الصوت ده جاي منين يا جماعه؟ وانتوا بتتكلموا ازاي؟ العربيه بتتكلم؟ العربيه فيها تليفون؟ هو حوار العربيه فيها تليفون ده كان من زمان صح؟ اللي ايوه هو كان في عربيات اصلا طب ازاي فيها بقى؟ ايوه كان ازاي ده؟ ايه التكنولوجيا يعني؟ لا عادي هو مركب يونت في العربيه زي يونت الموبايلات كده. اي بس ما كانش فيه بس موبايلات. بقى حجمه ايوه ما هي حجمه مختلف وبديزاين. انت في افلام الثمانينات ساتلايت ولا ايه؟ انت في افلام الثمانينات كنت بتتفرج بتبص اكيد مفيش سلك متوصل بالعربيه يعني. لا ما اكيد يعني. انت عندك مثلا فيلم في سنه 85 في واحد الوزير بيتكلم في التليفون في العربيه. ايوه ما عملها ده انا ازاي؟ بقول لك عليه. ازاي؟ انت هي التليفونات حتى ساعتها كانت ازاي ما انت بتتكلم بيوصل المكالمه سلك. للسنترال. في سلك. ايوه سلك. السلوك كلها متوصله ببعض. ايوه طبعا. اقسم بالله اول مره اعرف. ايوه يعني انا فاكر انه أيوة. بتوصل أمال للسنترال ده بقى بيعمل حوار فيوصل. ايوه طب يا جماعه اللي عارف التكنولوجيا بتاعت التليفون العربيه زمان دي كانت عامله ازاي؟ يقول لنا على البيج، يكتب لنا كومنت على البيج. طيب نخش بقى في حته المدرسه. احنا اتكلمنا برضو عليها بالتفصيل في حلقه الاوديو بتاعت المرياله والجلاد الجزئين بتوعهم. بس المدرسه كانت مختلفه في الاول خالص. كان لسه برضو في مرياله وفي شنط مريالة دي ببصلك على مريالة الاورنج المرياله البرتقالي بتاعت معتز. مع سندوتش الحلوى. تعرفوا برضو المرياله البرتقالي لما تسمعوا الحلقه ماشي. والشنط ما كانتش لسه ميس رباب. ميس رباب طبعا. وكانت يعني كان في انترتينمنت في الحضانه كده بيعملوا لنا انترتينمنت. يجيب لك بقى مسرح العرايس، تقعد تعمل قص ولزق. فاكرين قص ولزق؟ قص ولزق انا بس جدا. كنت فاشل فيه قوي. وبحب الصلصال اللي هو دلوقتي بقى سلايم. ها الصلصال زمان ده كان عبقري. بس كان يقول لك بيجيب تسمم. كان ريحته ريحته كده ما تحطش ايدك في بقك عشان يجيلك تسمم. بس هو غالبا زمان كان بيجيب تسمم. ازاي؟ لان اكيد ما كانش تطور. طلعنا زي الفل والله الحمد لله. انت كنت بتاكل الصلصال؟ يعني بدوقه كده. الصلصال ده اللي هو دلوقتي بلاي دو. سلايم ده حاجه سلايم ده مور سلايم. بلاي دو سلايم يعني ظريف والله. بلاي دو هو كان صلصال اسمه بقى اسمه بلاي دو. بس كان بينشف بقى على ايامنا.
يعني بينشف ما كانش الحبة بياخد كده. بنزين زياده، محتاج تزود عليه بنزين شويه. طب انتوا في الفصل كنتوا بتلعبوا العاب ايه في الفصل وانتوا قاعدين في اللعبه اللي هو القلم البيك ده تشيله ها وتحط حته من قشره اليوستفندي ها وتنفخ كده تيجي في قفل اللي قدامك، او ورقه صغيره. تلعب كوره تعمل الجون بالورقه. أيوة. ايوه اه صح. ده لازم. ونخرم الاستيكه، لازم نخرم الاستيكه الاستيكه اللي كانت احمر في اسود احمر في كحلي او ازرق، دي اللي هي وانت بتمسح بتقطع الورق. لا انا كان في اشاعه ان الحته الزرقاء بتمسح القلم الجاف. انا من ده الناس اللي انقضت ورا الاشاعه دي دي الصراحة. كدب جدا. لا انا مشكلتي ان الناحيتين هي بتمسح بس بتقطع الورق، بتخفي الملف كله. طب كان عندكم يا جماعه القلم ده اللي هو فيه كذا لون؟ اللي قلم هو جاف أربعة. كده أربعة. بدأ 4 ووصل 8. وتحاول تنزلهم مع بعض. أيوة، يعني هو لازم فتح تقعد. نزل واحد بس انت برضه بغبائك عايز تنزل لغايه أربعة ما مع بعض. يبوظ. لحد ما يتكسر. اه بس حاجه غريبه قوي ان كل الجيل كان رايح في 60 داهيه كده، ما هو انت يعني كان عايز ينزل الاربع الوان مع كل الجيل. هو انا مش عارف كده، ده كان فراغ عشان ما كانش عندنا حاجات كتير، فاحنا كلنا بنعمل نفس الحاجه ولا ايه؟ مش عارف. هو انت تخيل ان انت مش عارف اي حاجه عن اي حاجه، فانت اللي قدامك بالظبط. بس اللي بتتعامل بيه. مفيش اي اكسسبيليتي ولا حاجه، بالظبط. يعني انت اصلا وانت نزلت من البيت خلاص مفيش اي اتصالات. انت فاكرين الكوبايه اللي بتتقفل وتتفتح؟ طبعا، والزمزميه. هي الفكره بقى ان الكوبايه دي كانت بتستخدم مره واحده بس. هو ايه تاني مرة؟ الكوباية اللي- كوبايه كده تبقى زي 3 راكبين في بعض كده، بتتفتح كده. بعد كده آه. تفتحها تبقى كوبايه تحط بس فيها هي- ميه بتنقط الميه من كل الميه حته. كلها خلاص. بس مش ترميها. مشكله، انت معاك كوبايه، كسبت مش معانا مشكلة. كوبايه. وتحط بقك في حنفيه عادي جدا جدا، فاهم؟ مفيش اي مشكله. جميل. طب المصيف بقى، اه احنا قلنا ما قلنا بقى خلاص، معلش. الناس هتروح تسمع عن حلقه المصيف بالتفصيل، بس برضه نفتكر مع بعض المصيف كنا بنسافر فين. احنا كنا بنسافر اسكندريه في الاول خالص. ما هي بتبدا باسكندريه، بعدين العجمي. طب اسكندريه بقى، بما انك اسكندراني يا ميشو، فضح. احنا انا كنت بموت في المنتزه. المنتزه دي كان بالنسبه لي وهم طب ما منتزه زي الفل يعني لحد دلوقتي. لحد دلوقتي. يعني بص اخر مره رحتها كان 2010 كانت حلوه قوي. لا بقالي سكين ما المنتزه كانت رحتهاش حلوه يعني. قوي، بس المنتزه تحفه. وكان يعني- مصطفى قمر بيعمل حفلات في المنتزه وبتاع. فاكر حته اسمها السلام لك باين حاجه كده. اه ده اللي جوه قصر المنتزه. دي سلام كانت جوه. جميله. كانت جميله. حلقه بتاع ده كانت جنينه كده فيها مدافع، كنا نقعد نلعب على المدافع ومصطفى قمر بيغني. ما كانش لسه بقى مشهور قوي، كان في الاول خالص اوائل التسعينات. وكنت بحب المعموره برضو، المعموره كانت تحفه. المعموره دي ملاهي. كانت ساحل. ايوه كان فيها ملاهي يا معلم. دي كانت ساحل. ايوه انا كنت على فكره لغايه وانا في الجامعه كنت بروح الملاهي بتاعت المعموره دي. لغايه يعني الجامعه. انا عارف ان هي حاجه غريبه شويه بس في في ايام كده كنا بنروح. وكنا بنروح ناكل في جاد اللي كان عند المنظره، نروح ناكل في مثلا محمد احمد في لا بس ده لحد دلوقتي محمد احمد. ده لا اخر مره رحنا، فاكر لما رحنا مع بعض ما كانش حاجه. ماشي بس مره تشفع للراجل يعني. عندي سؤال بقى، بقاله 100 هل سنة هو شغال هل هو هو دلوقتي مش حلو، ولا انت الستاندرد بتاعتك اختلفت عشان شفت حاجات اكتر؟ انا مع انا على طول نظرية- يعني انا على طول بسال نفسي السؤال ده. حس كده كل حاجه انت عندك زمان كانت احلى، بعد كده تتقدم شويه في أول العمر يقول لك بتشوفها. ده زمان كان احلى يعني. بص هو انا رايي في حاجه، يعني اي حاجه قديمه بتحاول ترجعها تاني بتبوظ منك. يعني مثلا مسلسلات ليالي الحلميه كانت جامده جدا، اما عملوا جزء من كام سنه كده باظ وحش. فاهم؟ لا بقى علشان انت بتفتكر الاكسبيرينس على بعض مش بس توبيك المسلسل. بالظبط. يعني الحته النوستالجيك في ذكريات معاها. بالظبط. الصوت بتاع الراجل اللي هو ده بالظبط. هو التصوير القديم بالصوت القديم بممثلين قدام سليمان بيعيشك غانم. حاجه معينه. بالظبط. بحبه قوي. صعب. لا غير كده كمان في كل حاجه بقى، حتى الافلام. يعني حتى الافلام القديمه اللي بيرجعوا يعملوها تاني مسلسلات بتبقى وحشه قوي قوي. يعني بالتالي اي حاجه الريميك ده ريميك فاشل حلو. جدا يعني. ما تحاولش انت افتكر من غير ما تعمل بس حاجه. هو بقى بس على يعني حته in general الريستريكس كده والحاجات دي انا بتهيالي موضوع تغيير الستاندردز ده. انا اعتقد كده برضه. انت على طول بيبقى عندك الذكريات وبتاع، بس هي مش هتتعمل بس لحد النهارده ستيل انا مقتنع، معرفش ليه، ان اكل في اسكندريه طعمه احلى. طعمه احلى. somehow ارخص. ما عنديش اي كوانتيفيكيشن الموضوع ده. ارخص ممكن، هو عموما اسكندريه طعمه ارخص. احلى. معلش. الفطير انا ده الفطير الحاجات اللي انا متاكد منها، الفطير والكبده. وجبنه لا الحواوشي بتاعكم ده مش حواوشي، ده عيش بلحمه. سندوتش عيش بلدي الحواوشي باللحمة. عندنا بيخش في فرن، يتخبز. ده موضوع تاني. لا وجبنه رومي اللي هي الجبنه التركي. احنا محتاجين يا جماعه حلقه بقى لوحدها
على الاكل عشان ما نطولش على الناس. حلقه بقى كامله كده على الاكل، عشان طيب، الموضوع ده يعني. انا عارف احنا لو كملنا في الموضوع مش ده هنعرف. طيب خلاص احنا كده نقفل الحلقه دي عشان ما نطولش على الناس. هو احنا خلصنا احنا كده ده احنا عدينا كفايه كده. وشوفوا بقى دي كانت اول حلقه بس في سيزون 2. لايك، سبسكرايب، شير، فعل زر الجرس، اكتب كومنت، قول وحشه، فشخ، حلوه، تمام، يعني قولوا اي حاجه. الفيديو هينزل على يوتيوب، وهيبقى فيه كمان فيرجن اوديو هتنزل على جميع المنصات بقى، ابل بودكاست، انغامي، سبوتيفاي، امازون، بجد جميع المنصات. خشوا ورونا نفسكم، وعايزين انتراكشن عشان كمان احنا ناويين الحلقات الجايه انتوا تشاركونا كمان الحلقات. فنشوفكم الحلقه الجايه.